رسائل هواي وصلتني. طبعا موضوع اعاده المباراة يا اخوان، مو كل واحد يكتب بالفيسبوك تروحون تصدقوه، ارجوكم. يعني رسائل وصلتنا، اتصالات، تليفونات من ناس اصدقاء نعرفهم ما نعرفهم، انه راح تنعاد المباراة وراح تنعاد ماكو هيك حكي نهائيا، ما راح تنعاد المباراة وخلص صار اللي صار وتاهل المنتخب الاردني. هذا موضوع، يعني هذا موضوع اعاده المباراة انسوه انسوه، هذا خليه ينسي. قدمنا اعتراض على الحكم، الحكم قد يعاقب الاتحاد الاسيوي، تعرفون الاتحاد الاسيوي هو بالمرتبة الاولى بالفساد الاداري والمالي بكل شيء، يعني بالاتحادات القارية، بعدين يجي الاتحاد الافريقي وراه. يجوز يتعاقب مباراة، يبعد من البطولة، الله اعلم، بس راح تشوفون تصفيات كاس العالم وكذا. بس هنا ايش راح يجي الدور؟ راح يجي الدور على اتحاد الكره بانه هذا الشخص اليوم اللي نزل دموع العراقيين هو هذا.